صباح الخير يا طير، السلام عليكم. اليوم رايحين على المدينة المائية. خل احكي لكم تفاصيل من البداية. المدينة المائية بمنطقة بهجة شهير. بهجة شهير توصلوا لها من تقسيم تصعدوا لها باص 76 D، 76 D، تمام. الصعدة ب4 ليرات وربع يمكن. المهم تذبكم هنا، وبس توصلون هنا الباقي مشي، لازم تسالون. عاد المشي شلون ادليكم اياه يعني. okay، وها ولا تنسون من البداية هالمرة اشتركوا اشتركوا اشتركوا. يعني المشاهدات عندي حلوة بس الاشتراكات ماكو، يعني ليش؟ ليش؟ ما انا خطيه. كمل يابا كمل. وهاي هسه من ال park قاعد طبشنا المي صافي، اصفى من حياتي، اصفى من نيتي، جديات والله. والاجواء تخبل مثل ما تشوفون يعني. وش احكي لكم، هسه رايحين على هاي الزحلقانه الكبيرة هيك تظل تلف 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 وتوقع بالمي. فيا عيني استمتعوا كملوا. Kıskanıyorlar bizi, deliriyorlar sevdikçe seni senden. İnanıp da bunlara yorma güzel kalbim. Derim işte adı üstünde hepsi gıybet. Çekemiyorlar bizi, kıskanıyorlar. هسه شو يسموه، قاعد ننتظر اذا حد يجي حتى، لان هاي الحيواني لازم اثنين اثنين، فدا انتظرهم ينزلون حتى اصعد وياهم. طبعا الدخول هنا ب 50 ليرة للولد و40 ليرة للبنات. بعد شكو كل شيء جو مجاني، كل شيء عدا الاكل والشرب، يعني الالعاب قصدي مجانية، وكل لعبه لازم تفوتوها لازم تاخذون من هذا، تمام. تنتظرون سر تاخذون منه. طبعا انا ما ادري شلون طالع اسود. المهم فها ما اقدر اصور لكم على فكرة انه من داخل الالعاب المائية، لان الكاميرا مو ضد الماء، فما اقدر يعني للاسف. بس انه اقدر اصور لكم الالعاب نفسها، مو مشكلة. هسه راح اصور لكم اياها ان شاء الله. تابعوا. Yarım ateşisin bile yanlışamıyor gün sonunda. Geceyi söndürmüşüm başka evlerde. İnanma onlara, günahıma girme. Gıybet çekemiyorlar bizi, kıskanıyorlar bizi, deliriyorlar sevdikçe seni senden. İnanıp da bunlara yorma güzel kalbini. Dedim işte adı üstünde hepsi gıybet. Çekemiyorlar bizi, kıskanıyorlar bizi, deliriyorlar sevdikçe seni senden. İnanıp da bunlara yorma güzel kalbini. Dedim işte. يمو تشكا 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 على المي يا غالي. المي الكاميرا مو ضد المي، يا خايف عليها اكثر من روحي. لكم المي ما احكي لكم، حتى ريحته طيبة تجنن وصافي مثل ما تشوفون، انه يمكن انا على طول مبين وبارد همين وحلو ونظيف معكم. وكل وها وبي نافورات من جوا تدور المي، يعني مي طب ويطلع، المي مو ثابت، يعني مو يبدلوا كله ويرجعوا كله، لا هو اثناء ما تسبح فيه، اثناء ما تسبح فيه يتبدل. خوش هنا أنا السواح متونسين. اهم شيء الانثى غالي. مزاجك ثم مزاجك، ما مزاجك ربك ستار يا غالي. يلا بس بهاي قبل لا افوت الكاميرا هيك شايلها، وخايف عليها اكثر من قلبي بصراحة، اكثر من نفسي خايف عليها يعني، ونستي بيه. تمام. ال park اسمه Aqua Club Dolphin، Aqua Dolphin، تمام، اللي هو المدينة المائية. الدخل عليه ب 50 ليرة مثل ما قلت لكم، البنات ب 40 ليرة، والالعاب كلها free، تمام. ماكو اي لا جواز لازم ولا كل شيء، تمام. يلا مشي. Çekemiyorlar bizi, kıskanıyorlar bizi, deliriyorlar sevdikçe seni senden. İnanıp da bunlara yorma güzel kalbini. Dedim işte adı üstünde hepsi gıybet. Çekemiyorlar bizi, kıskanıyorlar bizi, deliriyorlar. طبعا مثل ما تشوفون انه هذا مسبح بس للشباب، تمام. شباب يعني بس بنات او بس ولد، يعني ماكو وياهم اهل. okay، واكو مسبح هناك ثاني يشبهه هذا اللي صورت لكم اياه انا هسه قبل شوية، هذا عوائل، يعني انتم مو هو شباب قصدي عزابي، يعني مو شباب ولد بس، يعني مثل اللي عندنا انه بس ولد وبس بنات، لا، انه اكو واحد بس عزابي واكو واحد مال العوائل، يعني هم اطفالهم وكذا. هذا المسبح للعوائل، يعني اللي وياهم اطفال، عوائل مو معناها انه بنات بس بنات مثل عندنا، لا، انه معناها وياهم اطفال، انه عائلة. okay يا محمد تعبت، يلا كمل كمل. هنا لا تخافون على اغراضكم لان راح ينطوكم locker وياها المفتاح، تمام؟ فانت تاخذ locker وتخلي اغراضك فيه، تمام؟ يعني ماكو امان، لا تخافون على شيء هنا. يلا كمل. اكو شغله اريد اقول لكم عليها بس نسيت، انه هنا بداخل المدينة المائية ماكو كاش، يعني ماكو فلوس، تمام؟ انه تشتري من الباب اكو مثل الساعة ينطوك اياها شيء الكتروني تتعبى فلوس، وهي هاي ماشية جوا، يعني انت من تريد تشتري شيء تبصم هيك، ما كانت تنطي فلوس كاش لان ما يستعملون الفلوس جوا، يعني انا غشيت بيها ما كنت ادري بصراحة. المهم فصار عندكم علم، تمام؟ اسعارها ما ادري والله، لان فتت اني يلا دريت، يعني كان المفروض ادري قبل ما افوت، الواحد قايل لي. المهم كمل كمل كمل. Dedim işte adı üstünde hepsi gıybet. طلعنا، ها هي خلصت فلوسنا. والله ما اطلع الا يطردوني طرد. مكاني يجنن عمي. هاي طلعنا هسه، بس بعد المنطقة انه ولا جريدي بيها ولا صوت. اسمع الهدوء، اسمع. خربها ابو البايسكل والله، جاب واحد ابو بايسكل، سبحان الله. هسه تطلع لنا مومياء من بين الحشيش. كمل يابا كمل. رجعنا لكم، رجعت على البيت ثاني لين ما قدرت اروح ال park بصراحة، لين شنو راسي راح ينفجر، يعني لعبنا هواي بالمي يعني الهوسة هي من الصبح لليل، انه انا كنت داسبح بالمي، داسبح بالمسبح وهاي السوالف واللعب وهاي، فوجعني حيل راسي وما تتصورون الوجع. ان شاء الله ال park انه اسوي لكم اياه غير vlog، تمام؟ لا تنسون الاشتراك، فدوى قلبكم اشتركوا يعني ترى صدق تشجيع لي خوش، ولايكات الكومنتات، واي شيء تحتاجوه، اي شيء مكان ببالكم تريدوني اصوره، تريدوني اشرح لكم عنه، كتبوا لي اياه بالكومنتات، تمام؟ لا تنسون تشوفون هاي الفيديوهات لهنا. Okay، bye bye.